يوجد الكثير من القنوات أغلقت بسبب إنذار إرشادات المنتدى. يقول لك اليوتيوب، يرسل لك الإنذار ويقول لك يحذف لك الفيديو، وترى في القناة يوجد إنذار، أو تتلقى رسالة على الجيميل الخاص في القناة. احذر أن تحذف الفيديو الذي أتى منه الإنذار، احذر أن تحذفه، وراسل اليوتيوب قل لهم إني لم أقصد أخالف سياسة اليوتيوب، أو انتظر 3 شهور حتى يذهب الإنذار. 3 شهور يذهب الإنذار، واحذر أن يتم تحميل فيديو أخرى، فيديو مخالف لسياسة اليوتيوب، فيديو عاري، قتل، إجرام، كل هاي الأشياء، حرق حيوانات. احذر أن تحمل من تلك الفيديوهات مخالفة لسياسة اليوتيوب. الإنذار الثالث يتم غلق قناتك. القانون الجديد في اليوتيوب، إذا تلقيت إنذار أول لا يأتيك إنذار، يأتيك تحذير. وإذا تلقيت إنذار أخرى يأتيك إنذار أول. القانون الجديد يتم القانون في 25 الشهر، شهر 2 2019، بعد 5 أيام 4 أيام. وإنذار حقوق الطبع والنشر. حقوق الطبع والنشر يختلف عن إرشادات المنتدى. إذا أنت حملت فيديو من قناة أخرى من غير حقوق طبع ونشر، يكون له حقوق ملكية، ويقوم الشخص يبحث عن فيديوهاته ويرى أن قناتك أخذت فيديو من الفيديوهات الخاصة به، ويبلغ فريق الدعم اليوتيوب، ويأتيك إنذار على قناتك. إذا أتاك إنذار على القناة، حاول راسل الشخص وقل له إني حملت المقطع من غير قصد، لا أقصد إني أسرق المقطع. اشرح له الوضع، لا أعرف، أو انتظر 3 شهور حتى يذهب الإنذار لوحده. واحذر أن تخالف سياسة اليوتيوب، إرشادات المنتدى، وحقوق الطبع والنشر. احذر الإنذار الثالث، يتم إغلاق قناتك ولا ترجع بتاتا، ولا يمكنك إنشاء قناة ثانية. احذر أخي وأختي.